الله يصعب عليك سكرات الموت من حيث لا تحتسبي. سكت انا وقلت له اعطيني رقمها. عيطت لها وريبوندات عليا وبديت نحكي معاها وسقسي فيها راكي مليحة؟ قالت لي لاباس، بصح شكون انتي؟ ما عرفتكش. قلت لها انا شكون وحكيت لها على هذا الوضع نتاع العجوز. تخيلوا قعدت تزغرت تتزغرت وقالت لي مازال ما صرالها والو، هذا غير القليل ودوك نزيد ندعي. وكوبات عليا. دموعي في هذيك اللحظة ما قدرتش نتحكم فيهم، طاحوا. وبدا ولد هاد العجوز يبكي ويقول انا ظلمتها، انا سبان تاع ماما. كي شفت حالتهم هكذاك قلت لهم عطوني رقم والديها باش نحاول معاهم. ايا عيطت لباباها، قال لي الله غالب، كل يوم نحاولوا معاها وما حبتش، وحتى الدراهم اللي عطاوها لها تعويض نتاع الطلاق تبرعت بيها للمسجد صدقه باه تصعب عليهم سكرات الموت. تماك ça y est ما فشلت direct، قعدت في الأرض، قلت لهم ديروا حل. حتى جا عندي طفل صغير قال لي نقول لك وشنو هو المشكل مع مرت خويا.